كيف عشتي هذه المرحلة هذه؟ اول حاجة واحد الفرحة اللي ماشي غير كبيرة ملي سيدنا الله ينصرو يقبلك في القصر مع الفرقة، وكتشوف هذا الشعب اللي فرح معنا، ما كناش كنحلموا به في الاول الصراحة، ما نكذبوش. Donc voilà، بغيت نشكر سيدنا على اللي دار على الكره المغربيه، اللي كيدير على البلاد. حتى واحد ال moral اللي كبير في هاد Coupe du Monde، مع ملي خرج الشارع مع الشعب يفرح في هاد الماتشات، والدراري صراحة تقاتلوا، حطوا le maximum باش يفرحوا هذا الشعب، والشعب رد لنا. هادو اللي سافروا في قطر باش يعاونونا، الستاد كانوا كاملين معمرين بمغاربه، ولا كنتي حليتي جوج ستاد في قطر كانوا يعمروهم. الجامعه، الخدمة اللي وحنا مشينا، مني جلست مع الرئيس ديال الجامعه، مع فوزي القجاع، الصراحة كنا عارفين le contexte ماشي سهل، كان un pari، وبرافو عليه ملي هز la décision. مشينا، عاوني حتى les moyens باش ندير le maximum باش نشعو في هاد كاس العالم. وخا ما كناش كنقولوها، كنا كنامنوا ملي نقدروا ندوزو les huitièmes de finale. والخدمة ديالي وديال staff في هذا الوقت كان خصنا نديرو le maximum باش نربحوا الوقت. سافرنا بزاف، درنا بزاف ديال les meetings مع les réseaux، مع دابا les nouvelles technologies، درنا بزاف meetings Zoom، la cellule vidéo خدمت بزاف باش تعطينا le maximum d'informations باش نقدروا نزيدوا القدام، باش نكونوا موجودين في هاد la compétition، نطلعوا الراية ديال المغرب. والحمد لله، الله ما خيبناش، درنا شي حاجة اللي عمرها ما دارت اما في les poules، première équipe africaine اللي عندها 7 points. سالينا الاولين في ال groupe ديال la mort بحال اللي كنقول، كان عندنا بلجيكا وكرواتيا وكندا. شرفنا المغرب، شرفنا l'Afrique، شرفنا البلاد العربي ومسلمين. Donc voilà، انت كنتي كتحلم تشوف المغرب مع فرنسا demi-finale كاس العالم؟ كنت كنتوقع. لا، واش كنتي كتحلم بها في الاول؟ لا، هو انجاز بكل صراحه، ما كناش كنتظروه كمغاربه بكل صراحه. Donc ملي وصلنا مع هاد groupe، انا سهلة السؤال اللي قلت لل staff ديالي: واش درنا شي غلط؟ واش كان شي لاعب اللي خلينا برا هاد groupe اللي كنا كنقولوا لا كان هذا غنديو ال Coupe du Monde؟ باني ما كانش شي لاعب اللي كان غيربحك الماتش بوحدو. اللي جابنا هاد ال demi-finale هو ال groupe اللي اخترت انا مع ال staff. هاد ال groupe هو اللي تجمع، هو اللي تقاتل، هو اللي كاينين ما كانوش لاعبين وحطوا الاضافة في ال vestiaire وحطوا الاضافة في l'entraînement، وملي كانوا كيدخلوا 5 دقائق كانوا كيتقاتلوا. Donc هو هاد ال groupe اللي وصلنا لل demi-finale. Maintenant les regrets ماشي des regrets، بحال اللي كنقول، اللي كنشوف هي خصنا نديروا le bilan ديال هاد l'expérience. علاش ما قدرناش نمشيو la finale؟ شنو les petits détails اللي خلينا في الطريق باش ان شاء الله la prochaine compétition، اما ال Coupe d'Afrique اما الكاس العالم ان شاء الله في le futur ولا تاهلنا، ما نخلوش هاد les détails يخسرونا. بالحق هادي خصنا دابا نرتاحوا، خصنا نجلسوا، اي واحد في ال staff ديالي ولا حتى في الجامعة ولا حتى انا، غنديروا ال bilan، ومن بعد ملي غنديروا اجتماع ديالنا ان شاء الله dans 3 4 semaines، نشوفوا اللي نقدروا نزيدوا في هذا المنتخب وفي الجامعة باش نزيدوا القدام، باش ان شاء الله dans le futur نقدروا نديروا des titres. نعم. لا، ماشي ما بغيتش نفرق من حاليلوزيتش ولا بحال اللي كنقول، برافو عليه وشكرا عليه. تاهلنا في الكاس العالم مع الفرقة ديالو، مع ال groupe ديالو، مع la mentalité ديالو. دار الخدمة اللي كان خصو يدار، كنخلص على هادشي جبنا واحد، ماشي على شي حاجة اخرى، ماشي بحال اللي درنا شي cadeau. بحال اللي قلت، دابا المغرب فرقه كبيرة اللي كيجي خصو يعطي اضافه، ودوز ال Coupe du Monde مع المغرب كتبان لي normal في les objectifs. بحال انا la prochaine Coupe d'Afrique خصني نمشي لل demi-finale وكتبان لي normal، ولا ما درتهاش خصني نمشي في حالي. Donc voilà، شكرا. ماشي اللي حطيت، انا اللي جيت مع l'envie ديالي، مع la mentalité ديالي، والدراري تبعوني. وبحال اللي كنقول، اللي مهم هما اللاعبه ماشي المدرب. اللاعبه اللي حطوا الاضافه، هما اللي كانوا باغيين، هما اللي تقاتلوا. انا فرحان بزاف ملي كنشوف زياش، بوفال، حكيمي، لعب يمكن blessé la compétition كامله، مزراوي، سايس، كيتقاتلوا على ال tenue هادي. ويمكن هادي اللي كنت باغي نحطي لهم هاد الروح ديال الرايه. كان خصو يمكن غير مغربي يحطيها لهم باش يفهموا ملي كيلعبوا مع المغرب خصهم يحطيو اضافه ويموتوا على ال tenue، وفهموها وحطوا الاضافة اللي كانوا خصهم يحطيو. وهذه الفرحة الكبيرة اللي عندي معاهم. حتى تجربه. وبحال اللي قلت لهم ملي كنت كنسافر، اللي غيجي باش يلعب غير 3 ماتش ويكون فرحان يلعب Coupe du Monde، هذه سالات مع المنتخب. خصنا نكونوا ambitieux. اللي غيجي يشوف غير واش غيلعب ويقول ال manager ولا السمسار ديالو شفتي لعبت Coupe du Monde ويكون فرحان، خصنا نقضيو بهذا الشيء. وفهموها فهموها. كنتعلم حتى بزاف الصحفيين غيتعلموا من هاد l'expérience باش مرة اخرى هما يستناو حتى تسالي la compétition قبل ما يهضروا، ويحترموا اللعابه بعدا، parce que هما اللي خصهم يحترموا، parce que داروا un grand match مع كرواتيا. الماتش ديال كرواتيا ماشي ديال بلجيكا، ديال كندا ماشي ديال بلجيكا. ماتش كرواتيا كان خصنا نبقاو بالروح، ماتش بلجيكا كان خصنا نربحوا، ماتش كندا كان خصنا نربحوا باش نكونوا الاولين ولا التعادل. ومن بعد وصلنا l'Espagne، الماتش خصك اما غتربح وغدوز، اما غتخسر وغتدخل الدار. Donc اي ماتش عنده le profil ديالو، اي mi-temps حتى هي. شفتي مع فرنسا كيفاش بدينا الماتش، كيفاش بدينا ال deuxième mi-temps. اللي مهم هي la stratégie ديالنا تكون ديما la même، الفكرة ديالنا هي la même، l'adaptation ديالنا في وسط الماتش تكون عندنا le plan ديالنا. الدراري صراحة كانوا extraordinaires في هذا le plan، فهموا كلشي اللي كنت باغي، تبعوني حتى الاخر، حتى ال demi-finale. Les choix ديالي كانوا معايا وتقاتلوا، وهذه اللي كيهمني هو le plan، il était respecté à la lettre والحمد لله. والجمهور حتى انا واحد اضافه كبيرة بعدا في قطر، بحال اللي كنلعبوا في الدار، بحال اللي كنلعبوا في d'honneur. الناس جاو سندونا، فهموا، بحال هما حسوا ملي الدراري باغيين يتقاتلوا، باغيين يحطوا شي حاجه. Donc ديك l'énergie بحال حنا حسنا بلي الجمهور معنا والجمهور حاس بلي هاد الدراري باغيين يتقاتلوا. Donc بحال اللي تجمعنا في التوقيت، surtout يمكن مور الماتش ديال بلجيكا حطينا واحد الثقة اللي كبيرة هنا. هنا شميت من ال groupe تبدل ال mindset ديالو، بحال اللي تاقوا، قالوا صافي نقدروا نديروا شي حاجه. بالحق انا ما ماشي انا عمري مع الجمهور ديما كان عندي واحد ديك العلاقة اللي كيتيقوا ملي كنهضر كنهضر بنيتي، وبحال اللي كنقول ملي ما كتكذبش، ملي كتقول لي عندك في القلب ديالك، الناس كيحسوا بها وحسوا ملي انا باغي نموت معاهم وحتى اللاعبه. Donc ملي حسوا بها، l'énergie كانت positive. بحال اللي كنقول ملي l'énergie كتكون positive، الكره كتضرب poteau كتخرج، وهذه اللي طرات في هاد la compétition. كانت ديك الروح اللي يمكن حتى l'adversaire حس بها، حتى اسبانيوليين ملي كنا واخا عيينا في les prolongations وهما كيدفعوا باش يربحونا، بحال اللي تجمعنا كاملين. وبحال اللي كنقول ماشي غير la victoire ديال اللاعبه، la victoire ديال الشعب وديال اللاعبه وديال المغرب كامل. عارفين واش غنجيبوا les familles ولا لا، ودرنا بزاف اجتماع باش نديروا le bon choix. وفي الاخر اكدنا ملي حنا surtout في la mentalité ديالنا حنا المغاربة خصنا نحسوا ملي العائلة ديالنا قريبه، on a besoin de la famille، اما الوالده، اما المراة، اما الاولاد. Parce que يمكن الغلط اللي درت، هضرنا بزاف على الوالده، بالحق ما خصناش نساو ملي كاين حتى المراة اللي حتى هي مرة مرة كنساو ملي الراجل عنده المراة حتى هي كتعاون الاولاد. وحنا جمعنا كل شيء، كان الاولاد، كانوا المراه، كانوا الوالدين ديالنا. ومور ماتش جات هاد الروح، جات بوحدها، سبحان الله. كنا كنساليو كنمشيو نشوفوا الوالدين ديالنا باغيين يدخلوا معنا ال terrain. واحد l'image اللي positive ديال المغرب، ورينا ملي المغرب bien sûr كاين les hommes، الحق كاين aussi les mères، كاين les femmes وكاين les enfants. و je pense aussi، avec tout le respect que j'ai، je pense que l'avenir du Maroc، إن شاء الله، غيتبني حتى ب les femmes. شفنا حتى le football féminin، داروا la finale de la Coupe d'Afrique. Je pense qu'on est avant-gardiste في l'Afrique et c'est extraordinaire اللي كيطرا في المغرب، ديك l'énergie. حتى اللي ما كيلعبوش، ولا ربحنا غنربحوا كاملين. وملي كتشوف كيفاش دخلنا رباط، وملي كنا في البوس، الشعب كان فرحان الكاملين، واخا هذا اللي ما لعبش ولا لعب 5 دقائق. Donc كاملين كنا رابحين و fatigue mentale parce que حطينا ال maximum. وحتى le parcours ديالنا ما سهلناش، لعبنا que des grands matchs، mais on n'a pas eu de parcours facile. ملي كتشوف الغانا في 2010 لعبوا الامريكان، في les poules كانوا لعبوا des équipes à leur portée. حنا لعبنا كرواتيا، بلجيكا، مع كندا احسن فرقه في l'Afrique du Nord، من بعد لعبنا l'Espagne، البرتغال، وسالينا بفرنسا وسالينا بكرواتيا. À un moment donné، le rythme و l'intensité كانت يمكن بزاف لينا et c'est normal، حتى حنا كنتعلموا. Mais je pense qu'il n'y a pas de regret à avoir sur le plan athlétique، sur les choix. دينا اللي علينا، غنتعلموا من هذا الشيء. اللي مهم هي عشنا واحد l'expérience اللي غتعاوننا، اللي غتكون كبيره. وفحال اللي قلت قبل، كنا في المغرب كنقولوا خلي تسخن الطياره، حنا اللي خلينا تسخن حتى الاخر، حنا اللي سدينا القطار ودخلنا المغرب وفرحوا بنا. نعم، ارجع معك واحد جوج لقطات تثاروا الانتباه ديال المشاهد كذلك خلال المونديال، تكون اكيد رجعتي لهم. اللقطة اللي المرابط باقي في مستودع الملابس، كدور كتشوف اللاعب باقي ناقص، دار واحد الحوار بينكم بين رشيد بن محمود. واللقطه الاخرى هي البطاقة الحمراء ديال شديره ضد المنتخب البرتغالي في اخر انفاس المباراه، المنتخب البرتغالي ضاغط بقوه، بطاقة حمراء، بنتي انك تقلقتي بواحد الشكل كبير. هي بالحق ماشي على وليد، ماشي على وليد، غير الخوف، parce que كتحس ملي وصلتي علين دوز وكتخاف بديك les petits détails justement، واحد حمراء. وحنا ديما حنا l'équipe nationale كترى شي détail اللي ديما كتكون ماشي لينا، كتجي بحال الريح قدامنا. وفي ديك الحمراء قلنا يمكن دابا غيدور الماتش وغندموا وغنقولوا ديك الحمراء، بحال الله ما حيبناش. وهذه ديال سفيان، ايوا اش غنقول لك، كنبقى في vestiaire وانا خايف غير من l'arbitre يبدا الماتش ونبداو ب 10 ويماركيو علينا. وسبحان الله، رشيد صراحة بحال خويا، يمكن في هذا التوقيت ما درتش اللي كان خصني ندير في هذا le moment. بحال باش تشوف رشيد واحد الولد اللي le cœur ديالو كبير، دار الخدمة ديالو قبله، وفي الاخر كيبقى خويا. ومن بعد هضرنا وضحكنا عليها، علاش حنا ما بناش هاد les images، حنا كنا غير خايفين يبداو الماتش بلا بينا. وبغيت نقول شكرا لرشيد اللي ما قبلاش خايبة مني. نعم، وشنو اللي وقع بالضبط في هذيك اللقطه؟ عاود لينا شنو الحديث اللي دار والكواليس كذلك في داخل هذيك. لا، سفيان مشى. مشى كان في ال vestiaire، يمكن مشى يدير شي حاجه، يمكن في la douche ولا ما نعرف. وحنا دخلنا و l'arbitre كان غيصفر، وتدخلنا حنا جبرنا 10 وكان غيصفر l'arbitre ونبدا ب 10. وملي درت ما قالوا لي حسبتيهم ديك الساعه؟ حسبناها وقلنا شكون مازال، قالوا لي سفيان. وهنا كنفتش كنغوت وقلت رشيد فين هو؟ قال لي يمكن vestiaire. وانا كنقول زرب زرب زرب، تجيبو قبل ما يصفر. يصفر غادي نبداو. علاش كنت خايف نبداو ب 10 ويماركيو علينا ب 10 وترى شي حاجه، وانتم من بعد غتذبحوني، غتقول هذه ماشي professionnelle، كيفاش ركراكي خلى الفرقة تبدا ب 10. خايف، قلت ما غاديش ندخل المغرب مور هذا الشيء. الحمد لله. الحمد لله على كل حال. نبقاو مع اللاعبين. كان ديما معايا وديما مع يوسف. ماشي الجمهور اللي دار غلط في le cas يوسف، انا باني surtout الصحفيين. راه ماشي باش نضرب فيكم انتم. ماشي كلهم. لا، ماشي كلهم. على هادشي كاينين شي وحدين غيتعلموا. كان قال انا في سيفي ملي درت واحد التصريح على واحد صحفي اسبانيولي اللي هضر لي على يوسف، وقلت حنا المغاربة اللي غنعاونوا يوسف وانا غندي ال coupe du monde، وشي صحفيين خرجوا قالوا كيفاش هو غيقول هذا خصو يجي. الحمد لله، نتوما كديروا الخدمة ديالي، انا كندير الخدمة ديالي. الحمد لله ما كنسمعش كلشي، كنمشي في la concentration. انا كنت كنامن بيوسف من الاول، parce que غنعاودها، واحد الولد اللي كيلعب في سيفي، كنعاودها، كيلعب في FC سيفي ودوز مدربين كبارين، c'est pas du hasard، ça veut dire عنده des qualités. alors bien sûr في المغرب ما عندوش ديك ال profil ديال l'attaquant اللي كيحلموا المغاربه، كيبغيو هذا اللي تكنيك، اللي كيبيد واحد، اللي كيدير، اللي كيطلع ثلاثة المرات في السماء على والو. يوسف c'est un profil européen، كيخدم على الفرقه، كيتقاتل، عنده des qualités athlétiques extraordinaires. وملي عندك واحد profil بحال يوسف ما تقدرش ما ديش coupe du monde. بحال اللي قلت بعدا في 26، من بعد واش غيبدا الماتش ولا ما غاديش يبدا الماتش، هذه خدمة ديالي. والحمد لله ما خيبنيش، هو رد لي في ال terrain. وبحال اللي قلت له خصك ترجع ال terrain وتبين في ال terrain، وخا الصحفيين ولا جمهور ما يقبلوكش، انت غترد لهم في ال terrain، وخصك تفرح ملي كيديروا لك ديك pression باش ترد لهم. وفي الاخر هو يمكن le meilleur buteur ديال l'histoire في coupe du monde، ماركا في اي compétition، coupe d'Afrique، coupe du monde. donc كيبان لي ملي بين في ال terrain، ملي عنده بلاصة في الماتش اللي كنا بغينا نكونوا فرقه اللي اي فرقه تبغي تربحك. قبل حنا اللي كنا في هاد la situation، بغينا نربحوا بلجيكا، بغينا نربحوا البرتغال. دابا وصلنا واحد الوقت، surtout في le continent ديالنا، على اي فرقه غتبغي تربحك وغتحط الجهد ديالها. وحنا خصنا نتعلموا من هادشي حتى حنا. على هادشي عندنا بزاف خدمة pour l'avenir باش نكونوا في المستوى ديالنا، باش نبقاو في هذا المستوى، وباش تكون هذا le respect من المغرب. فرقه كبيرة وباش تربحها ماشي سهله، واخا تكون motivé، واخا تحطي le maximum، باش تجي تربح المغرب ما غاديش تكون سهله. وهذه الخدمة ديالي وديال اللعابه باش نهودوا راسنا، ما يصعبناش وصلنا، ومازال تبعنا الخدمة ان شاء الله. اكيد ان شاء الله تبعنا خدمه، تبعنا كذلك مجهود كبير على مستوى مجموعة من الامور، لكن كيبقى انجاز كبير، انجاز تاريخي مشرف بالنسبة للمغاربه، بالنسبة للعرب، بالنسبة للافارقه كذلك. شنو اللي كان كينقصنا في نظرك بعين تقنية باش نوصلوا الحلم اللي تكلمتي عليه في الاول واللي امنتي به، اللي هو لما لا نفوزوا بكاس العالم، واللي وسائل الاعلام العالمية تحدثت عليه في الاول بواحد الطريقة اللي شويه، ولكن بعد امنوا بها وعرفوا ان المنتخب المغربي قادر انه يوصل لهذيك؟ لا، l'expérience. انا بعدا عجبني جوج حوايج. déjà l'attitude ديال ياسين بونو، parce que سول d'abord l'arbitre واش ولا بدلنا ياسين دابا واش غيتسمى un changement، واش غنديعو changement. donc فكر في الفرقه، ملي حاس ملي ما يقدرش يلعب، donc ما بقاش ديك غيفكر في راسو بعدا يبدا الماتش ويخرج. واش كان عنده حساب له هو في اطار النيه. هي هذه. donc اللي عجبني هو l'attitude ديال ياسين، واللي عجبني هي l'attitude ديال منير. الصراحة direct مشيت لعندو، موجود، دار un grand match. وواخا دار un grand match، من بعد ياسين هز البلاصه، ما قال والو في ال groupe. مهم واحد الولد اللي مهم. حمقني هذا الولد parce que عنده une belle mentalité، وهادشي اللي بغيت في ال groupe ديالي. وهو ورا الدراري اخرين les remplaçants: شوفوا، خصنا نكونوا موجودين. علاش؟ يقدر المدرب والفرقة تقدر تحتاجنا في اي وقت، وخصنا نكونوا موجودين. وملي لبس tenue خصو يتقاتل وخصو يعطي الاضافه. اختلاف من الدوريات، كاين الدوري الفرنسي ماشي هو الدوري الاسباني، الدوري البطولة الاحترافية ماشي هي الدوري الاخرى. اكيد ان المدرب تيبغي هذاك اللاعب اللي كيكون واجد تكتيكيا، بدنيا، ذهنيا. مغربي مغربي. مغربي ملي كيجي معنا وفي 26، ça veut dire وجد تكتيك، وجد في كل شيء، ووجد في والدم ديالو مغربي. من بعد ولا بديت كنشوف هادشي، غنبقى ندخل في شي حوايج اللي ما كيعجبونيش. انا ما كنفرقش بهذا الشيء. ملي كنجيب عطية الله ما كنجيبوش علاش كان في الوداد ولا كان معايا. كنشوف هاد l'arrière gauche، كنشوف tous les arrières gauches مغاربة في العالم، كنقول انا يحيى عطية الله. bon، كان عندي زهر parce que كان معايا، donc كنتفرج كل نهار في l'entraînement ولعب معايا des matchs de Champions League، donc يقدر يحطي لي ولا احتاجته. وشفتي ما كنتش خايف ملي دخلته، وسمع surtout شنو كنت باغي انا في ال système ديالي، ودارها، دارها 200%. ومزيان ملي دارها، بان les qualités ديال سفيان، وكي كيستاهل ان شاء الله يمشي في، avec الاحترام اللي عندي على la فيورنتينا، يمشي في واحد club ديال le top 10 mondial، parce que كيستاهل بحال بزاف في هاد الفرقه. كتشوفوا ناحي ملي كتشوفها ملاح، ملي كتشوف يوسف ملي ما كانش كيلعب في سيفي. بزاف الدراري ان شاء الله. بحال اللي قلت لهم، هاد la coupe du monde خصها تبين. Les clubs ديالهم ولا l'Europe، اللي كيستاهلوا يلعبوا في فرقه كبيره، بحال حكيم اللي ما كيلعبش في تشيلسي، بين اللي عنده بلاصة في تشيلسي. Donc voilà، انا فرحان لهم، surtout parce que اللاعبه هما اللي حطوا لي الاضافه، هما اللي حطوا لي la force. نعم، وعز الدين اوناحي كذلك خطف الانظار ديال مجموعة من النوادي على المستوى العالمي. كنسمعوا الحديث الان على نوادي عملاقة باغا يعني توقع مع عز الدين اوناحي. واش التوظيف ديالك هو اللي خلى اوناحي يبان في هذه الحلة هذه؟ لان شفنا اوناحي في لقاءات اخرى ماشي هو اوناحي المونديال. لا، اوناحي كيبقى اوناحي. شوف، اللي فرحان انا، باقي صغير، عنده 22 ans، عنده une marge de progression، وبين les qualités ديالو، بينهم في التوقيت اللي كان خصو يبينهم، parce que اوناحي ولا ما كانش la Coupe du Monde غيبقى باش تبين في Angers ماشي بحال في la Coupe du Monde. على هادشي كنقول المغرب ملي خصهم يجيو يلعبوا مع المنتخب، خصهم يعرفوا ملي المنتخب كتحتاج لك واحد اضافه كبيره، اما في la Coupe d'Afrique اما في la Coupe du Monde. Donc بحالي انا كمدرب اللي بين في العالم les qualités ديالي، اوناحي بينهم. ملي كتشوف انريكي ما كانش حتى كيعرف شكون هو اوناحي وكيسول فيه، حتى لو تا هو واحد publicité اللي كبيرة وكيستاهل، parce que كويري عنده les qualités. انا ما كنتش عندي le doute على اوناحي ولا على اي واحد اللي يلعب معايا، عنده des qualités باش يلعب في le haut niveau. دابا ان شاء الله يدير le bon choix ليلهم، باش تا هو le choix ديالو غيكون مهم، باش تا هو كبر مع الفرقة ديالو، وملي غيكبر مع الفرقة ديالو غيكبر مع المنتخب. كتناقش مع الدراري في هذه القضية هذه، في الاختيارات ديالهم؟ لا؟ لا، ما كندخلش في هادشي، parce que ماشي الخدمة ديالي. عندهم l'entourage ديالهم. انا الهضرة اللي نقدر نقول لهم بحال اللي كنقول لك، بحال اللي غنقول في التلفازه، هما خصهم يديروا des choix intelligents باش les choix ديالهم يعاونوهم هما، وملي غيعاونوهم هما غيعاونوا المنتخب. Par contre ولا مشاو des clubs اللي ما غاديش يلعبوا، اللي غيضيعوا الوقت، غيضيعوا المغرب الاول وغيضيعوا راسهم. Donc خصهم يديروا des bons choix. ماشي le message خصو يدوز mieux que ça. كنقول دابا مزيان درنا هادشي في كاس العالم، بينا وكلشي، بحال دابا الوقت ديال المغرب تا هو حكم في l'Afrique. ما نقدروش نكونوا غير فرحانين نكونوا في quart de finale. يمكن la prochaine CAN ما غاديش نخرجوا حتى من les poules، يمكن ما غاديش نتاهلوا. بحال l'objectif، ال mindset اللي بغيت نوصل، دابا صافي خصنا نكونوا ambitieux، اما الشعب وتا معايا انا اللي خصني نعطي l'exemple. انا نقدر دابا مع اللي درت في Coupe du Monde نقدر نتحبع، نقدر نقول يا خصني الوقت، Coupe d'Afrique ماشي هي Coupe du Monde. هاك لا، بحال اللي قلت الرئيس، moi je vais assumer. ومزيان، même si je dois être un fusible à l'avenir، خصني نوري l'entraîneur اللي غيجي، بحال اللي قلت لك على وحيد، مزيان اهلتينا، بحال c'est normal، بلا ما دير ماشي على واحده. الناس اللي كيقولوا اهلنا، لا لا، اهلنا c'est logique، اهلنا c'est logique. هذيك هي المكانة ديالنا، هذيك هي بلاصتنا. Normal، ونمشيو لل demi-finale، خصنا نكونوا في ال demi-finale. ملي كتشوف هاد le centre، ملي كتشوف هاد les moyens اللي سيدنا حتى لنا والجامعة وسي فوزي لقجع وكل شيء، خصنا نكونوا في les demi-finales، و la compétence هي تكون مهمه. On est venu، on a des objectifs. انا ولا ماشي في demi-finale، عندي في contrat ديالي وغنمشي في حالي ولا ما دوزت demi-finale، و j'assume، ماشي pression على راسي ولا على الفرقه. خصنا نكونوا نمشيو بالثقة ديالنا وتكون normal. ولا ما دوزت demi-finale، ان شاء الله غيجي مدرب اخر وغيجي، وان شاء الله Coupe d'Afrique من بعد خصو يمشي لل demi-finale ولا ال finale، وهيدا غنطلعوا le niveau وغنكونوا ambitieux. بحال زعما tu te qualifies pour la Coupe du Monde، pour moi ça doit être normal avec l'effectif اللي عندنا، و ça doit être normal تمشي les demi-finales. من بعد يمكن غنديروا quart de finale، غنخسروا في بينالتي، ما غاديش كتبنا الحق. خصنا تكون عندنا هاد l'ambition. نعم، مباشرة بعد كاس العالم اكيد غتاخذ واحد الفترة الراحه، ترجع شوية الافكار ديالك، ترتب الامور على المستوى الشخصي كذلك على المستوى المهني. اكيد مجموعة من الاستحقاقات والرهانات والتحديات كتسنى المنتخب الوطني المغربي على راسها الكان ديال كوت ديفوار. شنو كيوجد وليد؟ شنو الامور، البرنامج اللي مسطر؟ شنو هي المفاجات اللي مخبي للجمهور المغربي؟ برنامج العمل كذلك ديالك؟ ما مخبي والو. حنا المهم حنا بغينا نلعبوا في المغرب هاد les deux matchs au mois de mars. خرجنا قبل la Coupe du Monde في اسبانيا، شفنا الناس ديالنا على برا جاو يسندونا على برا. دابا بان الشعب المغربي غيبغي يشوف الفرقة ديالو في المغرب. غنشوفوا les meilleurs matchs اللي نقدروا نديروا في المغرب باش حتى حنا نكبروا مع هاد les matchs. غنديروا le meilleur choix possible لينا، وبغينا نديروا la fête مع الشعب ديالنا ان شاء الله في mois de mars. غنشوفوا واش من ستاد غنختاروا وكلشي. بحال دابا on va récupérer ان شاء الله. ان شاء الله. شنو هي الرسيم؟